اهلا وسهلا بيك للمره الثالثه، وانا مبسوط انك لسه في نفس لا لسه مكملين ان شاء الله. طيب. اصل امبارح لما اتكلمنا في حكايه التنميه البشريه قلت مش هيرجع. لا ازاي، ده موضوع يعني لازم ارجع له بصراحه، لانه سمعت عنه كتير قبل كده، فحابب طيب اسمع رايك يعني. بص يا سيدي، لقد سالت عن عظيم. مم. التنميه البشريه باختصار كده عشان نتكلم عليها لازم نرجع يعني شويه لورا، شويه بمعدل كام؟ يعني حاجه بتاعت 7000 سنه تقريبا. 7000؟ تقريبا. نرجع للفراعنه يعني. لا قبل كده، قبل كده. نروح العراق. الحضارات القديمة والفلسفات الشرقية القديمة والهندوسية والبوذية والطاوية والكلام ده كله، الفلسفات دي أو بلاش كلمة فلسفة، منذ ظهور الإنسان والنفس الإنسانية بدأ الإنسان يفكر. إحنا في اعتقادنا أنه بدأ بلحظة آدم ونزول الوحي عليه، طيب وشوية شوية وانحرف ورجع والنبوات وإلى آخره. الناس اللي ما بيؤمنش في الكلام ده بيقول لك على الاقل احنا نعرف انه كان في بني ادم، البني ادم ده تعرض لحاجات كثيره، تغيرات كثيره، فبدات فلسفات منها الهندوسيه وما تبعها. كلها كانت بتحوم حول مركزيه الانسان. انت الحاجه العظيمه، انت لو ارتقيت شويه وتاملت شويه وركزت شويه ومش عارف ايه ممكن ترتقي فتتوحد بالطاقه الكليه اللي مسيطره على الكون ده. ومن هنا طلعت بعد كده ذا سيكريت والجذب وقانون الجذب والسر ومش عارف ايه، انك انت بامكانك تامر الكون والكون يستجيب لك، اللي هي للاسف تسللت لاحقا مع مرورها على المسيحيه شويه المحرفه، تسللت الينا في التصوف المغالي والتصوف البدعي اللي هو حته وحده الوجود وفي جزء من ربنا فيا وانا فيا من ربنا الى اخره. انا ليه بقول الكلام ده؟ وايه علاقه ده في التنميه البشريه؟ مشكله التنميه البشريه انها جمعت تحت يعني مظلتها حاجات تصل الى درجه التناقض. فتلاقيه جايب لك آية قرآنية يروح حاطط معاها حتة من بقايا الهندوسية المحرفة، أو من بقايا المسيحية المحرفة، أو حتة من وحدة الوجود، أو حتة وفي الآخر يغلفها لك بغلاف واحد ويروح مقدمها لك. ومن هنا جت مفردة مهمة جدا بتزعل الناس مني، وهي كلمة الشعوذة. هي شعوذة يعني إيه؟ هي شعوذة يعني إيه؟ شعوذة يعني سحر. لكن أنا بعبر عنها بتفصيل شوية. الشعوذة هي إن أنا أقدم لك وجبة فيها شيء من الطعام النافع وكم كبير من الغثاء، بس أحطهم في وجبة واحدة وأروح مقدمهم لك على نوم واحد. فأنت تعرف حاجة ما تنكرهاش، يعني أقول لك طاقة أسماء الله الحسنى، فأنت طاقة أسماء، لحظة، أسماء الله أنا عارفها ومقدسة، طب فيها إيه؟ وطاقة إيه ده احنا خدناها في الفيزياء، طبعا هي الطاقة مالهاش دعوة بالفيزياء، دي حاجه طيب ودي حاجه. دي حاجة ودي حاجة. طيب من هنا جت كلمة الشعوذة. لدينا شعوذة في التنمية البشرية كبيرة جدا. نرجع يعني فبعد الرصد التاريخي السريع كده، فلسفات شرقية على بقايا تحريفات من هنا وهناك، على شوية حركات غربية نشأت من مخلفات الفلسفات القديمة. فنشأت حاجة اسمها حركة العصر الجديد، ومن قبلها الثيوصوفيا، وصولا إلى الحركات اللي عمالة بتطلع دلوقتي بصيغة ما يسمى بالتنمية البشرية. يعني هل التنميه البشريه دلوقتي هي امتداد لكل امتداد لكل دول بوعي او بغير وعي، عشان ما نظلمش اهلها. يعني في ناس من بتوع التنميه البشريه هيقول لك الراجل ده بيظلمنا، ده بيقول ده انا عمري ما سمعت عن الهندوس. فعلا انت حضرتك احد المغفلين الذين يعني ركبوا السفينه دي من غير ما يعرف من قائدها، من ربانها، رايحه فين، بتعمل ايه. بس انت بتقول نفس الكلام. قول أنا قوي أنا قوي أنا قوي، قول أنا أثق بنفسي أنا أثق بنفسي، بص على المراية كده وقول أنا أستطيع أنا أستطيع أنا أستطيع. الكلام ده بيدعو إلى مركزية الإنسان. كلمة الثقة بالنفس هنيجي عليها إن شاء الله يعني في زيارة من الزيارات. أنا أثق بنفسي، لا يا حبيبي، ده أنت نفسك ضعيفة. ده احنا في الدعاء المأثور عندنا اللهم لا تكلني إلى نفسي طرفة عين، تروح تقول أنا أثق بالتي لا أريد أن أوكل إليها. إيه التناقض ده؟ لا، في فرق بين أنا أثق بربي وأثق بنفسي. طيب، لكن مرجوعنا تاني لمصطلح التنمية البشرية. مصطلح التنمية البشرية ينبغي أن يميز عن مصطلح تنمية الموارد البشرية.
ده تخصص في الإدارة والاقتصاد، ده ملوش أي دعوة بالتنمية البشرية اللي هي محاولة لإضفاء صفة مركزية خارقة على الإنسان، إن أنا أنمي نفسي بنفسي، أنا إنسان قادر أعمل كل حاجة بنفسي. طيب التنمية البشرية خدت شوية من علم النفس، على شوية من علم الاجتماع، على شوية من رياضيات، على شوية من لغويات، على شوية مش عارف، وخرجت البرمجة اللغوية العصبية مثلا من الكلام ده. طيب وجمعتهم كلهم وبقت تدي للناس اللي بيدوروا عليه. والكلام ده مش جديد، من أوائل القرن العشرين كان في هزة اقتصادية يعني في العالم الغربي. بدأ ناس يقول لك ازاي تبقى مليونير فمش عارف، فبدأت الكتب اللي من النوع ده تنتشر. ده الخطاب دلوقتي، عندك أمة مهزومة، شباب ضايع، مهنة من لا مهنة له كما أقول، يروح قاري له كتابين ثلاثة، الكتب الأكثر مبيعا، ويروح شايف واحد من كبار عمالقة التنمية البشرية لابس بدلة وجرافطة ومش عارف ايه، وبيحجز بيزنس كلاس وفيرست كلاس تيكت، وبياخد في اليوم الواحد $10,000. يقول لك طب ما انا اعمل زيه، هو انا لسه هقعد استنى اذاكر وجامعه ومش عارف ايه والكلام ده. من هنا بتاتي الخطوره. فما بالك لو قلت لك بقى انه التنميه البشريه بالطريقه دي عماله بتخرج ناس احيانا بيبعدوا عن الدين. لكن للانصاف، عشان انا قلت لك امبارح ان انا هقول ما لها وما عليها، ما للتنميه البشريه انها للاسف سدت ثغور لا المدرسه سدتها ولا البيت ولا الجامعه. ازاي؟ يعني في حاجات كتيره للاسف انت دلوقتي بتتعلمها في اروقه التنميه البشريه، كان المفروض البيت يعلمها لك. اختيار شريك الحياه بتعلمها في التنميه البشريه، مقابله توظيفيه ومهاره المقابلات والكلام ده بتعلمها طب ما كان المفروض انه البيت والمدرسه والجامعه تعلمك الكلام ده. فهي سدت مسد، يعني للاسف غيرها ما كانش عامل اللي عليه. 2، كسرت كبر عند النفوس انها تقدر تقعد تاني وتذاكر بعد ما كانت فاكره انها بعد الجامعه خلاص ختمت العلم. 3، من غير قصد اوصلت بعض الناس الى الدين، بقى يسمع كلام يقول لك الله، طب ده موجود عندنا في الدين، طب ما الايه بتقول كده، طب ما انا اروح اصلي وبلا يوجا وبلا مش عارف ايه. مقابل كل ده في سلبيه. يعني هي صح سدت ثغور لكن ما ادتش علم، بالعكس خرجت ناس مشعوذين من الطراز الاول. يقول لك احدهم بكل بجاحه على فضائيات مصريه، انت كل قد ما انت ما تاكل، لو العقل الباطن ما اقتنعش انك هتتخن مش هتتخن. انت عارف ان انا ممكن اخليك تتنفس تحت الميه؟ اصله في ناس في روسيا خلوا ناس يتنفسوا تحت الميه وانا عارفهم. هي الحاجات كانت مستخبيه وما حدش يعرفها. طب انت عرفتها ازاي؟ بس عدي والمذيع اللي قدامه طلسم ولا هي هنا. طيب واحد يقول لك مثلا ان انا اكتشفت حاجه جديده، انه القران لو اتقرا كل يوم 5 مرات في 21 يوم ممكن يحدث تغيير ويمنع اي عمل واي جن. الكلام ده جبته منين؟ طب هل لك به اثاره من علم؟ وغيرها وغيرها. ففي شعوذات. 2، مقابل الكبر اللي اتكسر في التعلم، هم في الحقيقه لا كبر اتكسر ولا حاجه، هو بيقرا كتابين 3 في مقابل يطلع يتخرج مغرور، يرجع البيت يقول لبابا ومامته انتوا ما بتفهموش حاجه، ده انتوا علمتونا كل حاجه غلط، ده انتوا مش عارف. وبقى وما بيعجبوش لا مشايخ دين ولا دكاتره في الجامعه ولا هو خلاص. طيب خصوصا لما يبقى في مدرج قدامه في 3-4 آلاف شخص مش عارفين يفكروا في اي حاجه وبيسقفوا له. طيب الحاجه الثالثه للاسف ضياع الدين. انا شخصيا جات لي حالات كتير على العياده، ناس فقدوا دينهم جراء التنميه البشريه. هل ده بسبب ان فيها، يعني زي ما حضرتك قلت، ان فيها بقايا من الديانات الاخرى؟ مش بالضروره، تشكيله كده، مش بالضروره، يكفي انها تخلو من منهج علمي ومنهج شرعي. فما بالك بقى لما يبقى فيها مداخل من حتت تانية، يعني غير انها فيها فتات متساقط من حاجات محرفه، انت اصلا بتديها من غير ما يبقى في منهج علمي. يعني اللي بيقول لك مثلا ثق بنفسك، عارف ليه؟ لانك انت لما بتوثق بنفسك انت بتوثق بربنا، لانك انت فيك حته من ربنا. نعم انت دخلت وحده الوجود على مش عارف. ده لو قلت له انت فيك بقايا من الهندوسيه هيقول لك انت بتظلمني، وانت فعلا بتظلمه، هو ما بيعرفش، انما هو التقى معها بقصد او بدون قصد. انا جات لي واحده مره بتقول لي هو انا عايزه ربنا ليه؟ ما خلاص، ما انا بامر الكون وذبذباتي مع ذبذبات الكون عندما تلتقي ينفذ لي الكون ما اريد. احد كبراء المشعوذين دول في الخليج العربي للاسف، وهو اللي دخل رموز كبيره في المنطقه. على تويتر مره واحد بيبعت له بيقول له يعني والله انت عندك خير كبير كده، ادعو ربنا بس انه يهديك وينفع بيك. عارف بعت له قال له ايه؟ قال له في عالمي انا اصنع عالمي ولا احتاج الى دعاء احد. احنا وصلنا للمرحله دي. نفس الراجل ده بيكتب على تويتر في يوم من الايام في كائنات فضائيه،
بس انتوا ما تعرفوهاش، انا بس اللي اقدر اشعر بيها. وفي واحده شهيره قوي، يمكن والي مثلا طيب ولا حاجه. واحده شهيره قوي بتقول لك انا في جن بيجوا لي البيت ومش عارف ايه والكلام ده. عشان بس نختم في توصيه عمليه. طب الكلام ده انا عايز منه ايه؟ اعرفوا انتوا بتتعاملوا مع مين. دايما احكم على الرسول والرساله. الرسول اول طالما ذكرنا كلمه الرسول، اول ما نزلت عليه الرساله اقرأ. اول حاجه اختبر فيها لا الصادق الامين. انت عارف اللي قدامك ده السي في بتاعته صادق امين، ولا الشهاده مزوره ومن جامعه غير معترف بيها، جامعه موجوده في كاليفورنيا وانت قاعد في 6 اشهر بتاخد شهاده وانت قاعد في بيتك دكتوراه. طيب دكتوراه الطاقه الحيويه والروحيه والمش عارف ايه وكده. بس هل معنى ان بعض الناس مثلا سيئين او كانوا بيضربوا شهادات او انه المجال نفسه سيء كله؟ لما يبقى المجال معتمد معظمه على منهج غير علمي ودراسات لا تثبت فيها شيء. انا في احدهم تحديته في يوم من الايام على قناه فضائيه ان يخرج يورينا بس دراسه واحده، وعد من 5 سنين انه يرد عليا، لحد دلوقتي ما فيش رد. طيب ما فيش، فهو منهج غير علمي. للاسف المنتجات منتجات محبطه. يعني واحد بيبقى عايز يعمل ما لقاش حاجه في الاخر احبط. وفي دراسات علميه ولعلي ازودك بيها ان شاء الله بتثبت انه معظم الناس بتوع احنا بخير احنا كويسين الامه قادمه والمش عارف ايه وانا كويس ولو قلت 5 مرات كل يوم انا كويس، دول اكثر عرضه للاحباط والاكتئاب من غيرهم. دي دراسات علميه عشان بقى رفعنا سقف التوقعات مثلا، وقللنا ما يعرف بالمناعه النفسيه. انت خلاص قللت مناعتك النفسيه، انت بتقول ما فيش مرض ما فيش مرض ما فيش مرض ما فيش مرض ما فيش مرض، المناعه عندك خدت اجازه، جاز فيروس يعني قد كده كانت الجسم كله. ليه؟ مفيش مناعه. فانا نصيحتي انه لما يتقرا سي في معين، لما تشوفوا اعلان، خدوا بالكم من المدرب المحترف، المدرب العالمي، واحد مره بيقول لي دكتور انت مدرب عالمي، قلت له بأمارة ايه؟ قال لي لا ما هو انت لو دربت في 3 قارات يبقى انت مدرب عالمي. قلت له مين قال لك؟ قال لي فلان الفلاني. قلت له يا ابني انسى. مره اتكتب لي المدرب المحترف، قلت له انا مش مدرب بلعب في برشلونه ولا في مدريد ولا ايه، يعني ايه مدرب محترف؟ فانا نصيحتي انه خدوا بالكم من اللي بيتصدر لكم. اعرفوا الشخص ده جاي منين، شهاداته الاكاديميه، هل عنده خبره فيما يقول، بيتكلم في السعاده الزوجيه، اخبار زواجه ايه، طيب بيتكلم في المقابلات التوظيفيه، اشتغل هو في شركه اصلا قبل كده، طيب وبعد كده بقى احكموا على المنهج العلمي اللي بيقدم. هل بيقدم منهج علمي؟ لما بيتكلم في قال الله قال رسول، هل بيتكلم بعلم بلغه الى اخره؟ ما عدا ذلك احنا بنبقى بنظلم نفسنا. طب هل الجلسات اللي احنا ان شاء الله هنتكلم فيها بعد كده هتبين لنا بوضوح ايه اللي نسمعه منها يبقى كويس وايه اللي نقدر بالفعل ان نقول شاء الله من بكره، ان شاء الله من بكره لما هنخش في حته يعني في مداخل العقل، كيف اعقل، هيبقى واضح بالنسبه لنا ايه اللي ممكن اعقله وايه اللي ممكن لما اعقله ارفضه. فبس ده يعني محتاج قعده ثانيه. طيب سوق الحديث عن النفس، السوق عامه اللي بيتناول الحديث عن النفس وحل المشكلات سوق كبير ومفتوح وفيه بضاعه كتير زي ما بيقولوا. ايه الجديد اللي المفروض الماده اللي احنا هنشوفها ان شاء الله خلال الجلسات اللي جايه ده بقى اللي ممكن نبدا فيه بكره. هي ايه ماده فقه النفس اللي انا بتكلم فيها اصلا؟ فده محتاج يعني قعده لوحدها، فنأجلها بقى لزياره بكره ان شاء الله. تمام ان شاء الله. اهلا وسهلا. شكرا دكتور.